السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. ان شاء الله تكونوا عييتوا bien، على كل حال tout va bien، تكون شي حاجة جازت bien. تسمى حبيت نقول لكم منا وروح صفحة جديدة في القناة هذه، وصفحه جديدة مع كاع الناس اللي حابين يفتحوا صفحة جديده، وهذه باش نقصوا كاع هذيك ال négatif تاع تسمى العام اللي فات. تسمى حنا نقراو، تسمى على كل حال الانسان كي ما يتعلمش من الغلطة تاعو ما شكيتش راح يتعلم في حياته كامل. الانسان لازم يتعلم من الغلطة، وحنا العام اللي فات غلطنا بزاف. انا personnellement نقول لكم انا غلطت بزاف، انا personnellement غلطت بزاف، غلطت بزاف. وكيما نقول لك واحد الانسان يستعرف بالغلطه تاعو ونعاودو من جديد، نعاودو من جديد. هذا العام ان شاء الله نحينا كاع les vidéos هذوك. على كل حال المعلومات مازالهم في ريساننا، كما malgré les vidéos راحوا، بصح المعلومات يبقاو toujours. و plus واش زدنا تعلمنا هذا العام في هذا l'accouplement، واش شفنا في الطبيعة زدنا نتعلموا. وانا واش شو انا ال programme تاعي تاع la chaîne جديدة هذه باش نعلمكم خاوتي باللي شغل ال programme تاعي جديد. دوكا نخرجوا واش كاين في الجزائر، نخرجوه للعالم، كما نقولوا نهضروا بلغه اللي العالم كامل يفهمها. وال plan ديالي ماشي يكون ساهل، لا في خدمة، بصح شغل معليش ما راحش نكثروا les vidéos بالك كيما العام اللي فات. نقصوا واش كيما نقولوا حنايا الحاجة اللي شغل كثرنا منها شغل بزاف، نقصوا ونزيدوا. ماشي ساهل باش How are you? You okay? Good. فهمت خاوتي، شغل انا راني حاب شوكا هاد العباد اللي تاوعنا اللي كاع في اليوتيوب، ماشي غير تاوعنا، اسمها المغاربة، مغاربة، جزائرية، توانسة، جميع espagnol، طلاينة، هادو كاع واش نديرو؟ تسمى حنا نولوا شغل كيف نديروا les vidéos تاعنا، تسمى les vidéos تاع الجزائر كيما نقولوا حنا، parce que في المقانين généralement شغل espagnol حنايا اللي شغل الحمد لله نعرفوا، تسمى le monde entier ناقص شوية في المقنين. تسمى واش نديروا حنا هاد les programmes هادوما والعباد هادوما، تسمى كيما نقولوا حنايا les vidéos اللي يديروهم، المعلومات اللي يديروهم، نعاودوهم باللغة الانجليزية ان شاء الله، نعاودوهم باللغة الانجليزية باش شغل الناس تعرفنا، الناس تعرفنا على المقنين. وانا راني واجد نخدم مع اي انسان، اي انسان وحب يخدم معايا هكذا. راني جيت هاكو تشوفوا، عندي بزاف ما جيتش لهنايا، هاكو تشوفوا كيفاش صار له، هاكو تشوفوا واش صار له واسمو الجنان تاعي، باش تشوفوا باللي تعرفوا بلي عندي بزاف ما جيتش، ما تهليت فيه ما والو. بصح معليش، دوك نعاودو نديماريو ان شاء الله، وكيما نقولوا نعاودو نسقمو ان شاء الله. معليش ماشي مشكل. ها شغل la jungle هذيك، ما كنتش كنت لاتي بزاف. المهم واش كنت نحكي؟ انا ماذا بيا نخدم مع اي واحد متاوعنا ولا مغربي ولا تونسي ولا حب شغل يخدم معايا ونترجم، كيما نقولوا حنا نترجم، نسي كيفاش نترجم، نسي ال maximum نترجم تسمى المواضيع اللي يديرهم، نترجمهم بالانجليزيه، باللغة الانجليزيه، ماشي على اسميه ولا حبيت نترجم له يحطها في اللغة تاعو، انا ما عنديش مشكل نترجم له les sujets تاعو ويبعث لي فيديو نترجم له en anglais، ومن بعد نعاود نبعثهم له ليه يديرهم في la chaîne تاعو، ولا ندير les vidéos تاعو نقول له ندير les vidéos تاعو، ولا يبعث لي فيديو نديرو في la chaîne تاعي، نترجم ونديرو في la chaîne تاعي. ما يهمش وين نديروه، هو تسمى كل واحد والقناة تاعو، وكل واحد واش راه حاب يدير، ولا كاين واحد حاب يديرهم في القناة تاعو نترجمهم له، نعقب فوقهم نترجمهم له كدايا، وكما نقولوا حنايا نبعثهم له. نترجمهم له ويديرهم في القناة تاعو هكذا باش نخرجوا، ما parce que لازم نخرجوا دوكا للعالم ان شاء الله. انا هذه l'idée ديالي، هذه l'idée ديالي، واللي حاب يخدم معايا ولا شوف هو انسان، انا نقول لك عفسه، parce que دوكا نبدا deux jeunes جابوهم ياكلوهم، deux vieux جابوا deux jeunes ياكلوهم فوق الشجرة فوق كما كنت تشوفوا. لا عندي بزاف ما شفتهمش هذه الخطرة، شفت عفسه من بعد نقص لكم عليها، شفت عفسه jamais شفتها من قبل. تسمى هكذا باش شغل نخرجوا من الجزائر، باش نخرجوا ما بالك بهذه العفسة هذه، نخرجوا كاع من المشاكل اللي عندنا حنايا اللي كانوا عندنا العام اللي فات في اليوتيوب، ونخرجوا كيما نقولوا حنايا العفسة شابه، عفسه نوروا للعالم دوكا كيما نقول لك، بالك عندنا كيما نقول لك الفيلم هذا كرنفال في تشا. هذا ما كان، هذا هو l'idée تاعي، l'idée ديالي اللي راني حاب نديرها هكذا باش نوروا لهم باللي نوروا للجناس اللي شغل. لا لا، parce que حنا صح نعرفوا المقنين، صح نعرفوا المقنين، ولحقنا وين نكوبلوه في الكاجا، لحقنا وين نخرجوا les races، ماشي حنا حاجة صغيره. بصح لو كان نخدموا كيف كيف، جاب لي ربي نقدروا نديروا. حتى الجمعيات تاع الجزائر، الجمعيات اللي كاين في الجزائر، حبوا يترجموا، حبوا زعما نجي نترجم لهم en anglais، نضرب دوره باش نديرهم في اليوتيوب ولا. انا راني واجد. مانيش نقول لك الانجليزية تاعي parfaite، لا لا، c'est مانيش نقول لكم هكذا، مانيش نزوخ بالانجليزيه. بصح الانجليزية شغل لغة تمثل العالم، العالم كاع يفهمها، numéro 1 في العالم. علاش؟ على انا من العام اللي فات شغل قلت علاش ما خممتلاش العام اللي فات؟ ما خممتلاش العام اللي فات parce que شغل هذا العام اللي جاز علينا تعلمنا حوايج. ما نقدرش انا نكذب على الناس ولا نقول لهم حوايج. انا حبيت ندير لهم ثاني، كي نهضر par expérience ثاني واش جوزت انايا، وكي نحكم زعما نقولوا فيديو تاع خونا، نقولوا خونا حميد ولا عمي مراد ولا واش يوريه هو، نحكم الفيديو هذاك ونترجم لهم، يدير لي فيديو ولا زعما كيفاش à peu près، واش خرج les races، واش خرج كدايا. انا هذاك الفيديو نترجمو en anglais ان شاء الله باذن الله، ونبعثه له، ليه يديرو في la chaîne تاعو ولا خليه يدير في la chaîne تاعي، ما يهمش واش من la chaîne كاع نديروه، ما يهمنيش انا، parce que انا مانيش الشهره. انا حبيت نلحق باللي نديرو كيما نقولوا حنايا هاد العفايس كاع يجوا شغل نتاع نعرف نخرجوا من الجزائر للعالم. هذه هي. على كل حال انا je pense باللي هذه très bonne idée. دوكا انا نستنى في الخاوه، دوكا كيما نقول لك معاد هادوما، طارق الدباح، خويا اسمو كاع العباد كاع، ما نبداش نهضروا بالواحد بالواحد، كاع العباد، خويا كريم توفيق، كاع اللي حب شغل يدير عفسه هكذايا باش يمد العالم كاع، parce que ماشي غير العالم فيه 7 ملاير بنادم، ولا كاين نقولوا 10 ملايين يتبعوا زواوش، راك عندك 10 ملايين الناس تفيدهم، تسمى لله في سبيل الله. ثاني هذه كاع نقولوا لله في سبيل الله، تكثر الحسنات تاعك هكذايا. كاين العرب ما يفهموناش الدرجه، بالك يفهموا l'anglais ثاني، يولوا يفهموا l'anglais، كيما نقولوا حنايا، ويتسمى تزيد تعاون بزاف عباد. هذه هي. دوك نمحي الفيديو، هذا الفيديو اللي قبل هدايا نمحيه، نمحي كلش، نعاود la chaîne تاعي à zéro. هذا الاولاني بك الفيديو، دوك هذا الفيديو باش تشوفوه خاوتي، تعرفوا واش راني ندير، ونعاود نحيه تسمى باش ما نخلي حتى شغل، ما نخلي حتى فيديو شغل ما يهمش في القناة تاعي. شغل نبدا à zéro ونبدا نترجم الواحد لواحد، ثم نترجم بالعقل بالعقل. شوف خاوتي، ولا درت كاش، دوك انا نبدا نخدم ان شاء الله، نبدا نخدم كيما نقول لك. دوك ندير انا un petit vidéo شغل باش شغل كيما نقولوا نتيستي بك test، ندير test تاع l'anglais تاعي، test كيفاش نهضر، كيفاش كدايا. وبالك الفيديو مور هذا يجي بالانجليزيه، و ça veut pas dire بلي ما راحش نزيد نهضر بالدارجة خاوتي، لا لا. تسمى الفيديو ان شاء الله اللي نديرو بالدارجة تاعي نعاود نترجمو en anglais هكذا، باش يجوا شغل deux vidéos، واحد ليكم خاوتي، toujours نبقى نعاون فيكم، toujours نبقى نمد لكم في المعلومات، وفيديو ثاني للعالم complet. هذا ما كان، هذا واش حبيت نقول لكم هكذا خاوتي. المهم نستنى انا، parce que سمحوا لي مانيش نقرا في التعاليق وكذايا، والله العظيم غير مشغول. دوكا تما ان شاء الله غير اللي عنده سؤال وكذا، زعما عنده مشكل ولا في عفسه، يقدر يسقسيني نرجع له. والله غير première fois شفت فرخ في الانجليز، ما عندي بزاف ما جيتش، ماشي راني شفت فرخ، راني شفت les vieux جاو كلاو، الحمد لله. تما ما malgré ما جيتش، تما مازالهم يجوا ياكلوا، هاي الحمد لله، تما ما بحرتهمش هكذا. هذه يا خاوتي، هذا واش حبيت نقول لكم. ان شاء الله نلقى خاوتي اللي دايرين القنوات تاع اليوتيوب يعاونوني وانا نعاونهم لله في سبيل الله. هذاك فرخ verdon، فرخ verdon، سبحان الله العلي العظيم. تروح شوية تولي تلقى هاي الحالة راهي معمره مازال، الحمد لله. pourtant هذا الوقت ما يجوش بزاف عندي اللجنة، والله ما يجوا، parce que هذا الوقت عندهم واش ياكلوا، الخير تاع ربي. شوف الدنيا كاع راهي ماكله، mais الحمد لله خويا، الحمد لله. هذا نشوف فرخ تاع verdon منا، معمره فرخ، راكم تسمعوا فيهم، الحمد لله. دوكا نستنى خاوتي هكذا ما ولا. شوف انا قلت لكم نعاودوا نفتحوا صفحة جديده، اللي غلطت معاه يسمح لي، نعاودوا صفحة جديده. اللي عنده قناة هكذا ويسمع بهذا النداء كما هذا البلاغ هذايا وحب يخدم معايا، حب يطور القناة تاعو كما نقولوا حنايا، يقول لي، يدير لي تعليق، ولا اللي عنده ال numéro تاعي يعيط لي. هذه هي شغل، نعاودوا نبداو zéro هذا العام ان شاء الله. شوف ما وقت تسمى نبداو منا وروح، منا وروح نبداو نديروها ان شاء الله international، ماشي national، international ان شاء الله باذن الله هكذا. ومور هذا راح ندير فيديو تاع نتيستي test بك تاع en anglais هذا، وندير ال possible تاعي كيفاش نسي نفهم الناس كاع وخلاص هكذا خاوتي، تسمى باش تعرفوا واش راني ندير. هاي اخوكم سفيان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.